مساء النور الزلات تاوعي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحة جيدة. توحشتكم بزاف، يا ترى نتوما توحشتوني ولا لا؟ لا البنات، على بالي بلي هاد الايامات مانيش نحط les vidéos كل يوم parce que الله غالب راني بزاف بزاف مشغولة، تما عذروني والله. غير شوفوا البنات، راهم عندي les vidéos راني نصور لكم وكان mais ما لقيتش وقت للمونتاج. L'essentiel لهنا البنات، كيما العادة والعوايد، كروتين رمضاني. الايام الاخيرة رانا نودعو في رمضان. نضنا الصباح كالعادة، صلينا ومن بعد دخلنا للكوزينه البنات. لهنايا كان خصني بوراك، ما عنديش بوراك، بروح درت البوراك. درتو هاد المرة بال chevrettes. هذه جاب لي راجلي هاد ال chevrettes صغيرة، تشهاها نهار. البنات شوفوا، اول حاجة ما فيها حتى بنه congelée، تاني حاجة كمشه برك غالية يمحينكم، قد هادي قد 80,000 ما باليش، نتمنى تعرفوا. L'essentiel لهنايا درناها في المارغرين في المقله، قليناها شوية، وبعد زدنا لها شوية زعتر، شوية فلفل كحل، الملح. بعد كي تقلات زدنا لها شوية تاع البصل المرحي تاني قليناه، كي تقلا درنا لها شوية تاع الفرينة ودرنا لها الحليب، شغل صنع لها، درنا لها بيشاميل، فهمتوا؟ في نفس المقله. Après نزيد لها الفرماج، انا نسيت ما وريتلكمش. ومن بعد نخلوها تبرد ونعمرو بها ديول ديالنا ونقلوهم. ولا هنايا من جهة اخرى تاني كنت درت شوربة فريك كيما العادة، تاني درتها بالدجاج هاد المرة و les boulettes تاع الدجاج، ودرتها الله الله محرحره، الحار لازم يا خياتي. المهم البنات، نتوما كيفاش راكم مع رمضان؟ انا عبالكم هذا رمضان ما لقيت ما نطيب، كلش طيبتو وعاود طيبتو، خلاص ولي الافكار. L'essentiel ولا هنا درت لهم هادو les sandwichs هكا تاع خبز التورتيلا، قسمتو على زوج وحشيتهم بالمركز من الداخل وكامل، ومن بعد غلقتهم هكا مثلثات وحمصتهم. لهنايا جاو grave بنان. من جهة اخرى تاني كنت راح ندير لهم macédoine تاني الزوج تشهاه. المهم حبيباتي، هاد الايامات الزوج راه يتشهى بزاف، غير هو ديري لي وديري لي وديري لي. الايامات الاولى ما كانش كيما هكا كيما الايامات الاخرين. المهم لا علينا، لهنا جينا حضرنا ال flan كيما العادة والعوايد. قلت لكم انا نزيدلو les arômes باش يجي فيه goût بزاف شباب، كيما تاع ال fraise نديرلو l'arôme تاع ال fraise، تاع الشوكولا تاني نديرلو l'arôme تاع الشوكولا، تاع البنان تانيت، فهمتو؟ يعطولهم واحد le goût grave grave هايل. المهم البنات، ولا هنايا بعد ما درنا ال flan تاعنا ونديروه يبرد، راح نديرو تاني السفه اليوم وراح نديرو. شوفوا البنات، هاد الايامات راني grave مانيش لاقيه كامل وين نقلب روحي، راني شوفوا يدمن ويدمن ويدمن. Est-ce que نتوما تاني راكم هاك ولا لا؟ لا زعما كاع ال programme تاعي اللي كنت دايرو والترياح اللي كنت مريحو في رمضان، mais على الاخر شوية والله صح يقول لك الايامات الاخرين تاع رمضان مع الحلوة وكامل ما تلقاي وين تقلبي روحك. Est-ce que نتوما تاني؟ ومن هنايا البنات بعد ما كملنا ال flan تاني رحت درت تحلية. هذه التحلية كل عام رمضان نديرها، تجي grave grave بنينة، وتما الزوج لازم نديرها له تاني كل عام تاع رمضان. المهم جبت هاد ال madeleine اللي راكم تشوفوا فيه، انا نفضل كاكاو، رحيتو في ال hachoir، درتو فيه les verrines تاوعي، زدت هاد la crème كنت درت فيها الحليب ولا درت فيها تانيك كاكاو، سكر، مايزينا، شوكولا، خلطتهم مليح فوق النار حتى وين ذابو. Après هذيك الشوكولا درتها في الاخر، après ما درتها تبرد، كي جبدتها من الفريجيدير زدت لها حوالي نص كاس تاع الشونتي هكداك. هذه هي la crème تاعنا، فهمتوا؟ من بعد درت طبقه من التحت تاع قلت لكم تاع الجينواز، هذاك طبقه تاع الكريمة تاع الجينواز تاع الكريمة، ومن بعد الطبقة الاخيرة درت ganache chocolat، يعني crème fraîche و شوكولا، ذوبتهم واش نقول مع بعض، ودرتهم هكا كطبقه اخيرة فوق les verrines ودرتهم يبردوا، فهمتوا؟ هذه هي حبيباتي. بعد. ولهنا شوفوا البنات الشوربة تاعي grave grave خرجت تهبل وخرجت بنينه. واش نقول لكم، ما قدرتش ما نخليها في قلبي ما نوريها لكمش. ولهنا البنات رحنا باش نوجدو للسفه، لان كانوا عندي شوية تاع مكسرات، لوز، pistache، جوز، كان عندي تاني كزبيب، قولوا معايا حلوة الترك، مزهر، الحليب، التمر. هادو هما كامل الحوايج نستحقهم في السفه. تانيك المارغرين لهنايا فورت الطعام تاعي، شمختو تانيت بالحليب والمزهر راكم تعرفوا. après ما نحيتو ما فورتو دهنتو بالمارغرين، ولهنا زدتلو sucre glace. ومن بعد هذوك المكسرات تاوعي تانيك رحيتهم هكذا، زدت شوية تاع التمر parce que حنا بزاف يحبوا التمر في الدار، وزدت لهم هكذا شوية تاع pistache تاني، وزدت الزبيب. يعني خلطت كلش على ضربه كيما راكم تشوفوا. زدت حلوة الترك تاني تعطينا goût بزاف شباب، وخلطتهم مع بعضياتهم كيما راكم تشوفوا. هذه السفه، والسفه لازم البنات حنايا نديروها طعام ديالها يكون شوية رقيق، فهمتوا؟ رقيق كامل، كاين يدير الخشين، حنا نديروها بالرقيق. هذه هي البنات. après رحت نديكوريها، اختاريت هذاك ال moule اللي شفتوه معايا، يعني حبيت ندير هكا حاجة كبيرة، يعني حجم عائلي وكامل ياكلوا منه، فهمتوا؟ وهذه هي السفه تاعي البنات، grave grave جات بنينه وجات تهبل le goût تاعها. زدت لها شبحت هكا بهذوك المكسرات القرفه وكامل، ومن بعد درت العسل، زدت له شوية تاع مكسرات في الوسط، ودرت له الزبيب. يعني قلنا نخدمو رمضان ولا سحورنا بحاجة حلوة، درت لهم قيس toujours. هذه هي البنات. من بعد كي كملنا تحريحيه تاع نهار كامل وفطرنا وكامل، زدت رحت درت شوية تاع les sablés كيما راكم تشوفوا. الكاطو هنايا انا toujours نبدا يعني بال sec، نبدا ب les sablés وكامل، نبدا بالغريبيه الطابع، وتاني كنخليه حتى الايامات الاخرين باش نبدا الكاطو. انا ما نبداش على البكري، فهمتوني؟ باش الكاطو تاعي يبقى شباب طري الله الله، فهمتوا؟ هذه هي. اما بالنسبة للوصفه، الا حبيتوا الوصفة قولوا لي نخليها لكم في التعليق ولا في الرابط. هذه هي البنات. ومن بعد كملنا ختمنا سهرتنا بهذوك les verrines، الله الله جو grave بنان وقهيوه وشوية تاع قلب اللوز. ولهنا مبقى ليا غير نقول لكم متنساوش تخلوا j'aime، نحبكم، مع السلامة.